السلامة ومرحبا بكم، ان شاء تكونوا الناس الكل بخير ونعمة وصحة جيدة. أول حاجة عيدكم مبروك عليكم وعلى أمة سيدنا محمد الكل، سنين دايمة وكل عام وانتم حيين بألف خير وينعاد عليكم بالصحة والعافية. donc هذه خماستي اليوم، اليوم الثالث عيد. حبيت ناخو بحكم عندنا ماكلة طيبين نتاع عيد ونتاع هاودا الحموية هاي دربابة عطاونا شوية شوية منها. donc حبيت اليوم نحط راسي في التحضيرات هذه نتاع الشهر الجاي اللي مش نكون شهر هذا plutôt اللي مش نكون فيه عندي حاجات، نرجعوا للقرايه ونرجعوا لل sport ونرجعوا لل stress العادي اليومي اللي ارتحنا منه 15 يوم كاملين. donc حاولت نحط مخي، حضرت هنا ليستا نتاع التطيبات اللي شنو نطيبهم انا مع شنو نحب نطيب وشنو يلزمني نشري. على اثرها هي مش نحط ننظم كل جمعه كل اسبوع شنو الطبخات، المنيو نتاع كل نهار، ومعاه شنو مش نشري على اثر هذه الترتيب اللي باش نطيبو، شنو اللي مش نشريه. au même temps درت على المجلات نتاع l'hypermarché، شفت وين ال soldes، شنو انهي ال magasin اللي عامله اكثر soldes انهي لي، ونحدد في الليستة نتاعي ونكبتر هكا الحاجات اللي نحب نشريهم. مثال مش نزيدهم لكوجينتي، مش نشوف اسوامهم est-ce que compatibles مع مجلات اخرين مع بلايص اخرين. donc هذا شنو عملت اليوم، وحبيت نشارككم بالوجبات اللي انا حضرتهم تاع طيلة شهر كامل باش نعرف l'étape هذه تدوخ برشا انسان وتوجعنا برشا روسنا، خاصة مش نرجعوا للقرايه ومش نرجعوا الهزين اللي كنا مرتاحوا منه 15 يوم. donc عندي انا مثال لهنا خذيت هذيا نتاع الجمعه، هذا نتاع الاسبوع هذايا. عندي حطيت كل وحده المنيو. لا سامحوني، هذا مش تاع الاسبوع هذا. وين الاسبوع هذا؟ عندنا احنا فيه عيد donc لم نطبخ. donc عندي لهنا ملوخية ça y est حاضره باش ناكلوها. donc معاها عندي رز جربي، واحدة من عند حميتي واحدة من عند بابا. donc هذوما ايام العيد. لهنا مازلنا ما عندنا حتى شيء، donc باش نطيب غدوه ان شاء الله مكرونه محشيه بابوش، كان اتاحت الفرصة تو باذن الله نصورها. Donc وهنا مثال دار حمويه، نكتب نهار دار حمويه، ولكن نجم ما نطيبش فيه او نهار اللي مش نمشي فيه لدار حمويه. اما اذا كان في صورة ما مشيت لهمش، نبدا عندي au même temps شنو مش نطيب نهارتها، ما نقعدش نخمم. donc هذا الاسبوع الاول، هذا الاسبوع الثاني. نوريكم الاسبوع الثاني. لهنا مثال نرجعوا الجمعة الجاية للقرايه وال sport. donc انا لهنا ولدي يمشي يقرا normal. هنا عندي مع القراية عندي sport، لهنا يقرا كهو، هنا عندي sport، هنا عندي calcul mental مش نهزو ليه، بعد نمشي لدار حمويا ولدار بابا. donc هذه الوجبة من بعدها. au même temps لهنا كتبت في الاسبوع الاول مثال انا ان شاء الله غدوه ناوية باذن الله كان سهل ربي مش نصوم، انا نويت مش نصوم. donc كتبت هنا الصيام، لكن هنا كتبت كان ال plat principal، خاطر مازلت مانيش عارفه est-ce que مش نصوم ايامات متتالية والا مش نختار خميس واثنين اكا. donc اذا كان وكل les menus الكل، يعني الوجبات الكل، راهم ديما معاهم السلاطه، بحكم كنا رمضان وحلو سهريات ولمات وزيد معاهم حلو العيد وضيافات ودنيا. donc الناس الكل باز راهي هزت الميزان نتاعها. donc انا مش نحاول ديما نحط في كل نهار في كل وجبة عندي سلطة باش نحاول نرجع.